سلام البنات، نبداو الفيديو اليوم بالصلاة والسلام على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جيت نشارك معكم اليوم الفول مشرمل على الطريقة ديالي، كل واحد والطريقة ديالو. المهم هذه هي الطريقة ديالي. كنشد جوج مطيشيات الا كانوا صغار غير جوج، الا كانت مطيشه كبيره غير وحده. حكيتهم بجوج بهم في المحكه رقيقه، من الاحسن تحكوهم في محكه رقيقه احسن من الغليظه، باش غير كنديروا الفول كتدخل فيهم ديك التشرميله ديال اللي غادي نديرو دابا هاد الفول. انا بعد ما حكيتهم غنزيد عليهم ديك الربعه ديال الدريسين ديال الثومه. الفول مشرمل كيبغي الثومه والقزبور والكمون، كاين اللي كيدير فيهم حتى الحامض، انا ما كندير فيهم الحامض. هنا كنقطع داك المعدنوس القزبور، عفوا كنقطع على يدي كيعجبني. هنا بعد ما قطعت القزبور ندير شويه ديال الخرقوم، شويه ديال التحميره، معلقه صغيره عامره، معلقه الكمون صغيره عامره، زيدوا شويه عاد. كيبغي الفول مشرمل كيبغي الكمون بزاف، الملح على حسب الذوق. هنا عندي كاس ديال الزيت مخلط عامر. هنا بعد ما درت له الزيت ودرت واحد شويه د الماء على الخرقوم، كنخليو ديك مطيشه مع القزبور والثومه يتقلاو مزيان تيتقلاو، عاد غادي نزيدو الفول. هنايا دزت نقي هاد المعدنوس والقزبور باش نوريكم كيفاش كنحتفظ بهم انا في الثلاجه، كيصبروا لي حتى 15 يوم ما كيضيعوش. هاد الطريقه زوينه. هنا من بعد ما تقلات ليا ديك مطيشه مع القزبور والثومه والعطريه مزيان، هنا الفول راني فورتهم، غنفوروهم عاد كنديروهم في ديك الترميله. صافي تنخلطو مزيان باش تدخل فيهم ديك الترميله مزيان، غتخلطو صافي. غنزيد كاس د الماء وغنقفل الكوكوط ونخليهم يطيبوا شويه على ما نحس بهم طابوا، نشفوا مزيان من الماء. انا كنخليهم حتى كينشفوا، اللي بغى يخليهم ينشفوا كيخليهم، اللي بغى يخلي فيهم شويه د المرقه كل واحد كيبقى الاختيار ديالو. هاد الطريقه هكا كتجيبهم لذيذه. ولا كان الفول كبير من الاحسن نتقبوه بالموس باش كيدخل فيه الطياب وكيدخل فيه حتى الترميله كيجي زوين. هنا من بعد ما نقيت الربيع كنديرو كنجيب داك المنديل كنفزقو شويه بالماء، كنديرو النص في ديك جبانيه، والنص ديال داك المنديل كنرجع كنلويه على داك الربيع ديالي، لويوه مزيان. تكون شي جبانيه كتشد مزيان كتقفل مزيان باش ما يبقاش الهواء كيدخل من الجناب هكاك كيبقى مده طويله في الثلاجه. هنا نجمع البلاصه فاش خدمت.
هنا راني كنت عجنت. كان كيف كنحتفظ بالخبز في الفريغو، مكنعجنش يوميا. مرة نعجن نهار نخطي يومين، مرة نعجن نهار ما نعجنش. المهم كل مرة ومرتها على حساب الخبز، مرة كتكل مرة ما كتكلش. هنايا درت الخبز، علوي عليهم داك المنديل هكاك، نديرهم في الميكان، نديرهم في الفريغو عادي. هنا من بعد ما طابولي الفول ديالي كيجيو على هاد الشكل. اللي بغى يخلي فيهم المرقه يخلي، انا ما خليتش المرقه، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. نتمنى تجربوهم. هنا دزت معكم ندير واحد الماسك معكم فيه صفر بيضه وفرماجه ومعلقه القهوه. حبوب اللي كنطيبو عاديه، اللي بغى يدير نسكافيه يديرها، ولكن ديك القهوه زوينه باش كدير لنا الكوماج، لان هاد الماسك منه كوماج، منه مرطب، منه كيجبد جلده ديال الوجه، ما كيخليهاش هكاك تعبانه بزاف. ديروا داك صفار البيضه، نزيدو عليه معلقه القهوه، نزيدو ديك الفرماجه. هذا الماسك يفضل نديروه بحال مثلا دوشنا البارح نديروه اليوم، ما نديروش وتكون البشره نقيه، ما نكونوش دايرين المكياج. هنايا غادي نخلطو مزيان حتى يندمجو دوك العناصر الثلاثه. ساهل، هاد المكونات كاينين في اي بيت بلا ما نعكزو. نوضو نتهلاو شويه في ريوسنا. كيبيض هاد الماسك كيدير التبييض هانتوما غادي تلاحظوا واحد شويه الفرق، واخا انا بشرتي بيضا، ولكن مهم شويه الفرق كاين، وكيخلي جلدة رطبة. درتو بقات جلدة رطبة. هنا مشالي المقطع ديال كيف كنت كنطبقو على يدي، كنديرو طبقة رقيقة وغير كيبس، كنخليوه حتى كيبس، كنبقاو هكاك كنقوميو على شكل دائري. دوك حبوب القهوة هما اللي كيساعدونا في القماج هكاك. المهم راه كاين شويه د الفرق، غير راه ما باينش بزاف، ما انا قلت لكم بشرتي بيضه على داك الشيء. نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا. كنديروا هذا الماسك مره في السيمانه. قوميو مزيان. بعد ما غسلتي يديا شويه د الفرق راه باين ما بين ديك اليد وهذه، كتبقى حتى واحد شويه ديال الماء. جربوه وردوا عليا في التعليق. نتمنى الفيديو اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي شاف الفيديو ما ينساش يتابونا معايا ويدير لي لايك للتشجيع. وشكرا للبنات اللي كيشجعوني بزاف بزاف واللي متابعين القناه ديالي.